هو ينفع اكون جاي بدرس اوس بيلدونج واجي اشتغل بشهادتي؟ لا، لان محدش هنا بيشتغل بشهادته في المانيا غير لما تكون معادلها بالنظام الالماني. وعلشان تعادل شهادتك بالنظام الالماني وتكون مطابقه للمواصفات اللي انت تقدر تشتغل بيها جوه المانيا، لازم تعمل حاجه اسمها معادله، وتشوف الاول شهادتك ديت ينفع تتعادل جوه المانيا ولا لا. انت جيت اوس بيلدونج، بتكمل الاوس بيلدونج بتاعك عادي خالص، وبعد كده بتشتغل في المجال اللي انت جيت عليه اوس بيلدونج. بناء عليه لو انت مثلا معاك، طب انت مثلا شهادتك وليكن تقدر ان انت تشتغل بيها في المانيا، وتقدر ان انت مثلا تعادلها في المانيا، تشتغل بيها بعد ما تعمل لها معادله. بتتاكد من كده على موقع انابين، وبتشوف معادله، بتشوف شهادتك تقدر ان انت تعادلها ولا لا، وبعد كده بتمشي في اجراءات معادلتك عادي على حسابك ومش بجنب الشغل. ولكن انت بتاخد اجازه من الشغل او بتسيب الشغل وبتغير فيزتك لفيزه معادله عاديه خالص من مكتب الاجانب، برضو على حسب مزاج موظف مكتب الاجانب، وعلى حسب هو هيرضى يعمل لك ده ولا لا. ممكن في بعض الاحيان يقول لك ارجع هات الفيزا من مصر، سيب المانيا وارجع هات الفيزا من مصر، وعشان انت خلاص خلصت الاوس بيلدونج وسبت الشغل وخلاص، يعني انت مالكش اقامه في المانيا بناء على ان انت قاعد مش شغال. فممكن يغير لك الفيزا عادي لمعادله عاديه خالص، وتقدر ان انت تيجي تعمل معادله لشهادتك. اما كون ان انت جاي على اوس بيلدونج ومعاك شهاده مثلا تخرج تقدر تشتغل بيها في المانيا، لا مش هينفع، لان نظام الشغل هنا لازم تكون شهادتك معترف بها جوه المانيا ان انت تقدر تعادلها، وبعد ما تعادلها تقدر ان انت تشتغل بيها. بالتوفيق ان شاء الله.